السلام عليكم، أنا محمود شلول من ذا جود دكتورز. راح أكون معكم اليوم إن شاء الله بشرح سريع ومبسط للكلينيكال هيستوري تيكينج تمبلت أوف ويزنج. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. بداية إحنا لما نيجي ناخذ هيستوري من أي حدا حنمشي بستبس معينة. أول شيء ناخذ الكونستنت منه، ناخذ من الإذن، بعدين نمشي على التسلسل إيش هو؟ patient profile، التشيف كومبلين، نعمل history of presenting illness كامل، بعدين نروح على الميديكال أو past medical history والpast surgical history، بعدين نشوف شو الأدوية اللي بياخذها بالإضافة للحساسيات اللي عنده. بعد هيك بنروح على السوشيال هيستوري والفاميلي هيستوري، بعدين بننطي أو بنعمل اللي هو systemic review، بعدين بننطي differential diagnosis. تمام. طيب بداية البيشنت بروفايل شو بيكون فيه؟ بيكون فيه الاسم، تمام، العمر، شو بيشتغل، source of history. هذا بفيدنا لمين؟ بفيدنا للناس اللي بيكونوا مش واعيين او مش بصحتهم. مش دائما البيشنت بيجيك صاحي، تمام. ممكن برضو كمان ناخذ هيستوري من اطفال، فانه لازم احنا نحكي مين السورس اوف هيستوري اللي له، لانه صحة الهيستوري تختلف من إنسان لآخر. مثلا أمه أنطتك الفول هيستوري إنها كانت على المشهد كامل، عمته مثلا which is حتشوفوها بالأطفال ما بيكون عنده المعلومات الكافية. تمام. طبعا اللي هو الوقت والتايم، التايم له والداتا أو الديت عفوا للهيستوري تيكينج. طبعا اللي هو السكس، الجنس لهذا المريض، بالإضافة للمارتشوال ستيتس إذا كان متزوج أو سنجل، بالإضافة للريابيليتي اللي هو هل هو واعي أو مش واعي. طيب أخذنا طبعا هذا البيشنت بروفايل كامل، وكان في كل هذولا، ممكن نزيد أو ننقص حسب. طيب presenting illness، طبعا التشيف كومبلين تتكون من شغلتين. الشغلة الأولى اللي هي هو بإيش جاي، والشغلة الثانية قديش صار لها. تمام. هسه بالنسبة للويزنج ما بيجي بقول لك أنا في عندي ويزنج، ممكن يجي يقول لك في عندي أنا لما أتنفس، تمام، في صوت تصفير، في صوت عالي لما أتنفس، في لما أنا أخذ نفس بيكون في صوت. تمام. وبنسأله قديش صار لها هاي، ممكن يقول لك أنا صار لي مثلا 4 أيام، صار لي 3 أيام، صار لي أسبوع، صار لي شهر، بغض النظر. فإحنا بنكتب إنه هو والله noise breathing، تمام، 3 days prior to admission مثلا، يعني 3 أيام من هذا الصوت صار له 3 أيام قبل ما يدخل المستشفى أو يجي على المستشفى. طبعا هون برضه كان patient profile ممكن أكتب الوورد اللي هو على إيش جاي ب على قسم عادي ولا جاي على الطوارئ. طيب خلصنا اللي هو البريزنتنج كومبلين او تشيف كومبلين برزنتيشن بالاضافه للبيشنت بروفايل. بنفوت هسه على الهيستوري اوف بريزنتنج النس. طيب احنا بنعرف انه للبين ممكن ناخذ شيء اسمه سوكريتيز، اوكي، اللي هو السايت اونست كاركترستيك راديشن اسوشيتد سيمبتوم تايمينج ديوريشن اور كورس اكزابريتنج وريليفنج فاكتور بالاضافه للسيفيريتي. طيب طبعا هاي مش دائما بتمشي، ممكن يكون في مثلا كومبلينز ما فيش لها سايت، تمام، وعلى غرار ذلك كثير شغلات. طيب بالنسبه للويزنج او اللي هو النويز بريثنج، ممكن نقول له ايش السايت اللي احنا، او ايش السايت تبع الصوت اللي بيطلع. ممكن يكون بايلاترال او يونيلاترال. طيب هسا الفكره هون بالتشيك ليست هاي انه احنا حاطين كل احتمال وايش ممكن يكون، تمام، وبناء على هاي الاحتمالات احنا بنجمع اخر شيء وبنطلع بمجموعه من الديفرنشال دايجنوزز بيزد اون الانفورميشن والهيستوري اللي انطانيها المريض. تمام. طيب قلنا السايت ممكن تكون بايلاترال وممكن تكون يونيلاترال او مونومورفيك. هلا البايلاترال اساسها ممكن شو يكون عاملها؟ ازمه، سي او بي دي، او هارت فيلير. تمام. هاي للسايت بالنسبه. طيب بس هاي للبايلاترال. طب المونومورفيك او اليونيلاترال او فوكال اريا ممكن يكون فورين بادي اسبيريشن، ممكن يكون اندوبرونكيال تيومر او اسبيريشن. اذا البايلاترال بتكون إشي بيأثر على كلا الرئتين، وبيكون غالبا مرض مثل أزمة، مثل سي او بي دي، مثل هارت فيلير. والمونومورفيك أو اليونيلاترال أو فوكال اريا منطقة معينة بيطلع منها الصوت هذا، ممكن يكون فورين بودي، طفل بلع إشي معين،
تمام. ممكن يكون عنده برونكيال تيومر، في تيومر عامل كومبريشن على التريكيا او البرونكاي او البرونكيولز. تمام. ممكن يكون برضه اسبيريشن، واحد مثلا الكحوليزم، اوكي، او كان مثلا بيشرب كحول مثلا يعني استفرغ، والاستفراغ هذا شيء نزل منه على الرئه واستقرت في مكان معين، فعملت خلينا نقول partial obstruction للبرونكيولز، فمرور الهواء من هاي المنطقة الضيقة صار ينطي صوت تصفير. طيب هاي بالنسبة للسايت كامل. بالنسبة للأونست ممكن يكون طبعا sudden sub acute or chronic. السب acute ممكن يكون ايش؟ anaphylaxis foreign body aspiration وبالمونري embolism. anaphylaxis هو ممكن يكون في عنده allergic reaction كثير كبير، هذا الالرجيك رياكشن تعرض ل خلينا نقول الرجن، هذا الالرجن صار في عنده الرجيك رياكشن للبيشنت هذا، فصار في ايش؟ صار في اللي هو برونكيال اديما، صار في اللي هو دخول سوائل على البرونكاي والبرونكيولز، فضيقت البرونكيولز بشكل عام. تمام. هاي بالنسبه للصدى. ممكن يكون برضه فورم بادي اسبيريشن، بلع شيء واستقر وفجاه طلع الصوت. تمام. والبلمونري امبوليزم برضه كمان بتيجي فجاه، كان طبيعي فجاه صار يصفر صدره. تمام. هاي بالنسبه للصدن او الاكيوت. بالنسبه للسب اكيوت او الجراجوال مثل فايرال ابر ريسبيراتوري انفكشن او ازمه اكزازربيشن، ما بتيجي فجاه، بتيجي خلينا نقول بلشت بشيء بسيط وبلشت تتزايد لحد ما صار صوت عالي. تمام. هلا الكرونيك والبروجريسيف مثل السي او بي دي، هارت فيلير، وعنده برونكيال ليجنز، صار لها مده طويله مش فتره قصيره، اوكي، خلينا نقول تتزايد مع الوقت بشكل ملحوظ. طيب هاي بالنسبه للأونست. اذا السايت قلنا بايلاترال او يونيلاترال، وبناء على قال لك جهتين او جهه واحده احنا بنروح ل ديفرنشال دايجنوزز معينه. قال لك الأونست، قال لي مثلا ممكن يكون اجاني فجاه، تمام، ممكن افكر بانافيلاكسس فاروح جهه الالرجيك رياكشن، ممكن افكر في فورين بدا اسبيريشن، ممكن برضه كمان افكر ببالمونري امبوليزم، ممكن اساله والله هو عامل عمليه قبل او لا. هسه بننزلها وبنفصلها تحت بالهيستوري. طيب خلينا نقول بالتشيك ليست عفوا. طيب بالنسبه ممكن اجاك بسب اكيوت جراجوال، ممكن تساله فايرال ابر ريسبيراتوري انفكشن، ممكن تساله اذا في عنده مثلا نزله برد قبل فتره او ما الى ذلك. ازمه اكزربيشن ممكن يروح بالك ازمتك رياكشن، ممكن تساله انت في عندك ازمه، في حدا من عائلتك عنده ازمه وما الى ذلك، بيروح بالك للازمه. بالنسبه للسب اكيوت او الجراجوال، اوكي. الكرونيك وبروجريشن بقول لك صار لها مده طويله معه وبتتزايد مع الوقت، فممكن نروح للسي او بي دي، ممكن نسال انت بتدخن قديش صار لك بتدخن ما الى ذلك، او هارت فيلير، في عندك بشكل عام مشاكل بالقلب او ما الى ذلك، او اندوكارديال او اندوبرونكيال ليجنز هو السرطانات. طيب بالنسبه للكاركتر ممكن يكون هاي باتش ميوزك ساوند، برو دوميننت اكسبيراتوري بتكون بالازمه والسي او بي دي، انسبيراتوري اسمها سترايدر بتكون ابر ايفر اوبستراكشن. طيب هسه بقول لك هون شو الكاركتر تبعه. الكاركتر تبعه انه ايش؟ بيكون هاي باتش ميوزيكال ساوند، يقول لك صوت يعني زي صوت التصفير. تمام. احنا بنساله في الحاله هاي، طب الصوت هذا بيطلع لما تاخذ نفس ولا لما تطلع النفس؟ اذا كان لما يطلع النفس فاحنا نروح لازمو سي او بي دي، اما لما يكون انسبيراتوري لما ياخذ النفس ممكن نروح لابر ايرواي اوبستراكشن. طيب الراديشن ممكن بقول لك انا بالصوت هذا ممكن انا احسه بالثم او ممكن احسه بالصدر، واكثر شيء هاي غالبا احنا بنشوفها على ايش؟ بنشوفها على الفيزيكال اكزامينيشن. طيب بالنسبه للاسوشيتد سيمبتوم ممكن احنا ناخذها هون، ممكن نخليها لما نخلي اخر شيء، بس عادي ما فرقتش كثير. اسوشيتد سيمبتوم احنا شو بنسوي هون؟ بنسوي لسسبيشس معينه. طيب منطقه الصدر شو ممكن اثر عليها؟ ممكن اثر عليها شيء بالريسبيراتوري، شيء بالكارديوفاسكولار، وشيء ممكن يعمل تصفير اللي هو الالرجيك رياكشن انافيلاكسس، والانفكشن برضه كمان ممكن تعمل. فانه احنا بنسال عن هذول الاربعه. طيب ريسبيراتوري شو بنسال؟ شو ممكن نساله؟ بقح، القحه هاي بتكون ناشفه ولا فيها او بتكون خلينا نقول بيطلع فيها زي البلغم. تمام. واذا قال لك البلغم بدنا نساله شو اللون تبعه، هل هو صافي او هل هو بيكون على خضار. تمام. ممكن برضه كمان نساله هل بيكون في معها دم او لا. برضه كمان ممكن نساله هل بتحس نفسك بينقطع. اذا بالريسبيراتوري شو بنساله؟ الكف في هاي سبيوتم ولا دراي؟ اذا فيها سبيوتم
شو لون السبيوتم؟ ممكن يكون او البلغم شو ممكن يكون لونه صافي، ممكن يكون لونه شوي على خضار طبعا. وبناء على اللون احنا بنقسم انه والله مثلا انا بتذكر انه كان مثلا الصافي ازمه وما الى ذلك. تمام. اوكي، ممكن برضو كمان يكون هوموبتيسيس، ممكن برضو كمان اللي هو اندوبروكيال ليجن. تمام. هذا السرطان عامل كومبريشن، وبرضه كمان لما هو عمل كومبريشن عمل انفيجن للبلاد فيزلز، فهو لما يقح بيطلع معاه دم. اوكي. وممكن يكون ديزنيا اي انقطع نفسه. تمام. طيب ممكن برضه كمان نسأل عن الالرجيك. خلصنا الريسبيراتوري نشوف الالرجيك. ممكن يكون رينوريا، سنيزنج، سكين راش، وفوكال سويلنج. هذول بكل بساطة اللي هو مشاكل خلينا نقول بالالرجيك رياكشن، اللي هو رينوريا، صار في عنده سلام بالانف، او ممكن برضه كمان صار يعطس، صار في عنده سكين راش، صار في عنده احمرار على الجلد، او بشكل عام وجهه انتفخ. اوكي. طيب الكارديوفاسكولار ممكن نسال تشيست بين، اورثوبنيا، بروكسيزمال نوكتورنيال ديزنيا، والليج اديما. هذول بيجوا مع الهارت فيلير، واحنا حكينا فوق ان الهارت فيلير تمام ممكن يكون في عنده ايش؟ ممكن يصير في عنده ممكن يصير في عنده اللي هو الويزنج او الاودبل ساوند. اوكي خلصنا كارديوفاسكولار. نشوف انفكشن اللي هو الفيفر، تشيلز، نايت سويت، سور ثروت. هذول كلياتهم ممكن نروح نسال عن اللي هو الانفكشن. اذا بشكل عام احنا بالاسوشيتد سيمتوم لما احنا بناخذ اول شيء نبلش باول سيستم. تمام. او عفوا بنبلش المنطقه مثل منطقه الصدر. شو بيأثر فيها؟ بيأثر فيها كارديوفاسكولار سيستم، بيأثر فيها ريسبيراتوري سيستم. فبنسأل عن الريسبيراتوري وبنسأل عن الكارديوفاسكولار. بعدين شو إشي ممكن يعمل تصفير؟ والله الانفكشن، بس عن الانفكشن بسأل برضه كمان عن الالرجي. ممكن يكون في عندك الرجيك رياكشن عمل زي ما شرحنا فوق انه البرونكيولز صار فيها سويلنج فتضيقت، فايش؟ فصار في عنده اللي هو اودابل ساوند. اوكي. طيب بالنسبه للتايمينج ديوريشن كورس، مستمره ولا بتروح ولا بتيجي؟ تمام. يعني مستمره ولا بتروح بتيجي؟ هاي الشغله الثانيه تزداد بالليل ولا الصبح؟ اذا مثلا كانت تزداد بالليل او الصبح بكير ممكن يكون ازمه. تمام. هاي بالنسبه للتايم. او ممكن يكون سيزونال فاريشن اللي هو زي حساسيه الربيع. تمام. فمهم جدا نسال عن التايمينج، وبناء على ذلك احنا بنقرر. مثلا حتشوف بدايه الربيع كميه اطفال جايين معهم ضيق بالتنفس، او مثلا ويزنج او اودبل ساوند. فاحنا غالبا بنروح السسبشن تبعنا على اللي هو الازمه اكزربيشن. طيب اكزابريتنج وريليفنج فاكتور. اكزابريتنج شيء بيزيد التصفير مثل كولد اير، اكسرسايز، الرجنز من البيتس، دست، بولن، والدست سموك، انسيد، بيتا بلوكر، ايموشنال ستريس. هذول كلياتهم بيزيدوا. فبنسالهم انه والله مثلا الكولد اير هذا ازمه، اكسرسايز ازمه، الرجنز يكون معها حساسيه، الدست والسموك ممكن يكون برضه كمان معها ازمه. اوكي. برضه كمان ممكن الانسيد والبيتا بلوكر والايموشنال ستريس بيزيدوا. طيب الفاكتورز اللي بتقلل مثل انهيلد برونكودايليترز، سيتنج ابرايت، ريستنج، اوكسجين ثيرابي. مثلا هاي الازمه برونكودايليتر برضه كمان الازمه او للسي او بي دي. اوكي. برضه كمان سيتنج ابرايت او ريستنج بشكل عام هذول بيخففوا. احنا بنكتبهم والله نسأله شو بتحس أشياء ممكن تزيده، شو أشياء ممكن تقلله. الأشياء ممكن تقلله مثلا كذا وكذا، اللي هو ما جربت تاخذ اللي هو برونكو دايليتر أو موسع قصبات، أو ممكن قاعدة معينة خفت هذا التصفير، أو ممكن تريحت خفت التصفير، أو مثلا لما تاخذ أكسجين بيخف هذا ولا لا. وبرضه كمان اكزابريتنج ممكن لما يكون الدنيا برد، ممكن الشم ريحة غبرة، ممكن يكون في عند حيوانات أليفة بالبيت فبتزيد هاي بيزيد هذا التصفير. طيب بالنسبة للسيفيريتي اللي هو احنا بنقول له من 1 ل10 حدد لي قديش التصفير هذا خلينا نقول بيأثر، او قديش خلينا نقول بتنطيه من 10 اكثر اشي ومن 1 اقل اشي مش كثير خلينا نقول بيأثر. طيب هسا او ممكن بشكل عام او ثاني نقول له انه تقدر تحكي فول سنتنس او انه ما تقدر تكملها. اوكي. او ممكن برضو كمان بيستخدم الاكسسوري ماسلز لما يتكلم. طيب اوكي. هسه في عندك اللي هو relevant position negative symptoms. هلا البيشنت
positive diurnal variation trigger exposure associated allergic symptom cough orthopnea. البيشنت أو اللي هو peritent negative absence of fever prolonged sputum rules out pneumonia bronchitis, no sudden chest pain, hemoptysis, rules of BE, no facial or rib swelling, rules of anaphylaxis, no calf pain, swelling DVT. بقول لكم بكل بساطة إنه البيشنت positives تمام ممكن تقول إنه والله صار في عنده، إحنا نحطها والله في عنده diurnal variation، في عنده تريجر اكسبوجر له مثلا خلينا نقول بالدست او اللي هو البيت اكسبوجر وما الى ذلك. تمام ممكن برضو كمان يكون والله خلينا نقول بالربط مع حساسيه او في معه قحه، او مثلا في عنده الاورثوبنيا اللي هو بينام على اكثر من بيلوز او اكثر من مخده. الشغلات النيجاتيف اللي كانت الشغلات النيجاتيف اللي ما طلعناها بالهيستوري مثلا الابسنس اوف فيفر والبرونت سبيوتم، احنا بنعمل رول اوت للنيومونيا برونكايتس. مثلا قال لك ما في عندي sudden chest pain وما في عندي هيموبتيسيس، انا بدي اروح او اعمل رول اوت للبي اي. ما في او اللي هو ناسي ما صراحه بالمونري امبوليزم. طيب مثلا قلنا ما فيش عنده الفيشل او اللبس سويلينج، فانه احنا بنعمل رول اوت لانفيلاكسس. اوكي وهكذا. مثلا ما في عنده كالف بين، ما في عنده سويلينج، ما احنا غالبا من روح بنشطب الدي في تي. تمام خلصنا اللي هو الهيستوري اوف بريزنتنج النس كامله. اوكي واحنا بنحط انه والله شو البوزيتيف اللي طلعوا معنا وشو النيجاتيف اللي طلعناهن. عشان هيك احنا بناء على البوزيتيف والنيجاتيف احنا والله بنعمل بصير فينا سسبيشس مبدا الى الديفرنشال دايجنوزس. اذا النيجاتيف طلعنا برا اللي هو الديفرنشال دايجنوزس، والبوزيتيف حصرنا حالنا بالديفرنشال دايجنوزس معينه. طيب بالنسبه للباست ميديكال والباست سيرجيكال ما راح نفوت عليه فين كثير، بس انه بشكل عام نقول له مثلا انه والله دخلت قبل هالمرة على المستشفى لنفس الموضوع، اول مره بتجيك ولا لا، في عندك ازمه او سي او بي دي، في عندك ثيرويديز، ممكن الثيرويديز تعمل كومبريشن على التريكيا. اوكي ممكن توبركلوسز، ممكن هوسبيتال ادميشن نفس الموضوع، دايابيتس ميليتس، رينال ديزيز، مالجنانسي، بلاد ترانسفيوجن، سايكاتريك إلنس. ممكن برضه كمان واحد يكون مع خلينا نقول راحت عن بالي بس انه بتوتر بشكل عام. في ناس لما يتوتروا بالزايد بنخنقوا. ممكن برضو كمان هذا يقول لك والله حسيت بتصفير لانه متوترت بمكان معين او شيء معين. طيب اذا والله ما في عنده كل هذول بحط ما في عنده او اللي هو نون نون. اوكي طيب برضو كمان بالباست ميديكال انه اساله وانت صغير صار معك نفس الموضوع، او مثلا في عندك حساسيه، صار معك تحسس من شيء معين، او دخلت المستشفى ما الى ذلك، ولا بالباست ميديكال. طيب هسه بدنا نفوت بديتيلز اكثر اللي هو ديتيلز والسيميلر بريفيوس ابيسود. مثلا childhood asthma, allergic rhinitis, eczema, history of cardiac asthma او congestive heart failure or prior ICU admission, intubation for severe respiratory distress. هذا بشكل عام يقول لك انه لما بنساله عن similar previous episode واحنا بنخش فيها اكثر، انه والله صار في عندك وانت صغير ازمه، في عندك allergic rhinitis، في عندك اكزيما، في عندنا شغله هتاخذوها انه والله واحد معه اتوبي، اوكي اكزيما، تمام، غالبا بيكون معه ازمه. فهو زي خلينا نقول تراياد، واحد معه اتوبي، واحد معه اكزيما، تمام، بيكون غالبا مع أزمة. فإنه هذول لازم نسأل عنهم بالباست ميديكال هيستوري. تمام إذا واحد مع حساسية أو واحد مع أكزيما على إيديه، غالبا حيكون مع اللي هو الأزمة. برضو كمان هذا الإشي بنسأله إيش فاميلي هيستوري. تمام طيب خلصنا الباست ميديكال والباست سيرجيكال نفوت عليه برضو كمان اللي هو ممكن ثوراسيك ايروي بروسيجر، ريكورنت سيرجري مثل البي اي لموضوع الدي في تي. تمام ونساله برضه كمان قديش صار لها او متى عملتها، تمام، وشو صار فيها الكومبليكيشن. مثلا الثوراسيك والايروي بروسيجر شو يعني متى عملتها وليش عملتها وشو الكومبليكيشن اللي صارت بعديها. برضه كمان ريكورنت سيرجري البي اي خصوصا بكون في عندي هاي سسبيشس للبي اي، فبساله متى عملت عمليه، اوكي، وقديش صار لها وشو صار فيها كومبليكيشن. اوكي بالاضافه الى انه ممكن تساله انه العمليه هي قديش خلينا نقول كنت بيد ريدن لمده طويله، لانه مثل ما بنعرف بيد ريدن اذا ستيسز خلينا نقول البيشنت ظل قاعد مكانه فتره طويله، ف
البلد ما صار يتحرك بالشكل المناسب، احنا بنعرف اي ستيسز للبلد غالبا هيعمل ايش؟ هيعمل اللي هو ثرومبس او امبوليزم. هاي يعني اذا كان في عنده بدردن لمده طويله صار في عنده ثرومبوسيس، هاي صار في السلج صارت امبوليزم وراحت على على اللنج وعملت اللي هو اوبستراكشن. طيب خلصنا اللي هو الباست سيرجيكال باست ميديكال، نفوت هسه على الدروج هيستوري والالرجنز، بنساله شو انت بتاخذ ادويه؟ اوكي، ممكن يقول لك سابا، اي سي اس او لابا، بيتا بلوكرز، هذول كلياتهم للازمه او للسي او بي دي. فاحنا بنعرف انه قديش بتاخذها وملتزم عليها ولا لا. ممكن يكون يجيك واحد ازمه اكزربيشن ومش ملتزم على الادويه، فبتسال انت شو بتاخذ ادويه صديقي وملتزم عليها ولا لا، وبتستخدمها استخدام صحيح ولا لا. تمام تمام. طبعا اي سي انهبيتور احنا بنعرف انه الناس اللي معهم ليش احنا سالنا فوق عن بالباس ميديكال عن الهايبرتنشن بكل بساطه، لانه في نوع من الادويه اللي هو الايس انهبيتور. الايس انهبيتور في لها ميكانيزم معينه مش ضروري تعرفوها حاليا بالرئه، بتزيد البريديكاين هذا بيخلي الانسان يصير يقح، برضه كمان بياثر على موضوع ايش؟ بياثر على موضوع التنفس، ممكن يعمل ويزنج. اوكي، فاحنا بنسال طبعا اللي هو ميديكيشن، شو اسم الدواء اللي بتاخذه، قديش صار لك بتاخذه، وكل مره قديش بتاخذه، تمام، وقديش الدوزات تبعه، هل له وهل انت ملتزم ولا لا عليه، بالاضافه لانه هل في له كومبليكيشن معين ولا لا. طيب هاي بالنسبه للدروجز. بالنسبه للالرجن، تمام، له اساله في عندك بنسلين الرجي. طبعا هذا دائما احنا ماشيين بشكل عام انه حكينا هن يعني خلينا نقول هو كلاشيه ثابت نمشي عليه، اللي هو البيشنت بروفايل، تشيف كومبلين، هيستوري اوف بريزنتنج النس، باست ميديكال هيستوري، باست سيرجيكال هيستوري، بنساله عن الميديكيشن اللي بياخذها، بنساله عن الالرج، عن اللي هو اللي في عنده الرجيز معينه، بنساله عن الفاميلي هيستوري والسوشيال هيستوري. هو خلينا نقول ثابت لكل الحالات بنساله، وبنعبي تمام المعلومات اللي بناخذها من المريض بهذا التمبلت الثابت، وبناء على المعلومات اللي اخذناها احنا بنطلع ديفرنشال دايجنوز. اوكي، فيعني خلينا نقول اللي بدي اوصل لك اياه انه دراج هيستوري والارجن نساله للكل، تمام، وهي بتنطيني هنت لاشياء معينه ممكن صارت مع البيشنت عملت حالته اللي هو اللي اجى فيها. اوكي طيب، نساله الرجيز، مثلا ممكن يكون عنده بولن، دست مايتس، انيمال داندر، تمام. هذول كلهم بيعملوا مثلا برونكوسبازم، رينويوريا. السيفيرتي اللي لهم ما عنده سيفير، واحنا قلنا البرونكوسبازم بيعمل اللي هو خلينا نقول الويزنج، تمام. فبنساله هل انت في عندك حساسيه من الغبره، حساسيه من التلوث وما الى ذلك، تمام تمام. طبعا هسه بنسال عن البنسلين فودو عندك كونتراست، ممكن يعمل انافيلاكسيس وراش، ممكن يكون سيفير، تمام. بناء على الشيء اللي هو بتحسس منه بتكون حالته. اوكي، مثلا واحد بتحسس من بنسلين، ما حكى انه بتحسن من بنسلين وصرفوا له ادويه البنسلين او البنسلين، اخذ حبه يعطيك العافيه سلم، فهو حيصير في عنده انافيلاكسيس بناء على الدوز طبعا. يعني حيكون في عنده انافيلاكسيس شوك. الانافيلاكسيس شوك هاي حيكون طبعا هو وجهه صار في عنده اللي هو سويلنج بالفيس، وصار في عنده سويلنج بالبرونكوسبازم، عفوا برونكيولز، فتضيق وتصير في عندك اللي هو الصوت هذا. طيب خلصنا كامل. بالنسبة للفاميلي هيستوري، طبعا دايابيتس، هارت ديزيزز، هيديتري جينيتيك ديزيزز، هذا قلت لكم قبل شوية، ازمة، اتروبي، الفا انتي تريبسين ديفيشنسي، هاي مثلا هاي للسي او بي دي، تمام، او الانفيزم بشكل عام، والسيستيك فايبروسس نفس العملية، تمام. بدك تسال برضه كمان هايبرتنشن مشان موضوع الاي سي ممكن يكون في عنده نفس العمليه، مالجنانس اللانج كانسر ممكن تعمل برضه كمان كومبريشن، والكونسانجوينيتي اللي هو زواج الاقارب بتزيد مشاكل اللي هو الازمه وما الى ذلك، تمام تمام. هاي بشكل عام الفاميلي هيستوري بدك تساله. في الفاميلي هيستوري حدا من عندك عنده حدا من عندك عنده سكري ضغط دائما، مشاكل بالقلب، تمام، مالجنانسي، واذا قال مثلا ممكن نساله بسؤال ثاني، حدا من اقارب لما يكون في عندنا سسبشس لمالجنانسي ممكن اساله حدا من اقاربك توفى بعمر صغير، ممكن يقول لك يعني قديش عمر صغير، مثلا يقول له الانثى قبل ال 65 والذكر قبل ال 55 او العكس، صدقا ناسيها، بس هو بيكون ريد فلاج على هذول الاعمار، قبل الاعمار هذول، يعني خلينا نقول 65 نازل او 55 نازل بيكون في ريد فلاج، غالبا حيكون سرطان وما الى ذلك. طيب
برضو كمان يكون سانجوينيت اللي هو زواج اقارب اهلك، شو بيقرب لبعض لما تتزوج وما الى ذلك. اوكي. طيب عندك الديتيلز هنا: family history of asthma, atopy, premature coronary artery disease او genetic pulmonary disorders. هذول بشكل عام ممكن يفيدوك اكثر شيء، اللي هم الازمه، انه في حدا من عائلتك عنده ازمه او اكزيما او اتوبي، او مثلا بريماتشور كوروناري ارتري ديزيز، حدا توفى على عمر صغير من الجلطات، او جينيتيك بالمونري ديزيز مثل اللي هو الفا 1 انتي تريبسين ديفيشنسي اللي هو الامفيزيما، وهو غالبا تيجي نوع من انواع السي او بي دي. طيب خلصنا الفاميلي هيستوري، نفوت على السوشيال هيستوري. السوشيال هيستوري بشكل عام نساله هو مثلا بتدخن، تمام، والباك بيرير، تمام. طبعا نساله موضوع الدخان، انت بتدخن حاليا او قطعت او ما دخنت من اساسه، تمام. وبنعمل برضه كمان كالوكيشن للباك ييرز فور سي او بي دي، او باسيف سموكينج اكسبوجر، او فيبنج هيستوري. طبعا كله بيعرف لازم تسال عن الدخان كلياته: فيبنج دخان عادي، اراجيل. بالنسبه للدخان قد صار لك بتدخن وكم سيجاره باليوم، وفي لها معادله خاصه بناء على ذلك احنا بنشوف والله هو 30 باك يير وما الى ذلك. وهي مهمه للسي او بي دي، لانه احنا بنعرف العامل الاول للسي او بي دي، تمام، اللي هو السموكينج. قليل ما تلاقي ناس معهم سي او بي دي ما بيدخنوا. الالفا انت تريبس نحطها على جنب، بحكي عن السي او بي دي بشكل عام. العامل الاساسي للسي او بي دي هو دخان، ودخان مده طويله. اوكي، خلصنا موضوع السموكينج. الكحول والسبستانسز يوزز، اللي هو ريكريشنال دراج يوز، انهيلد سبستانسز مثل الهيروين وما الى ذلك، وممكن تعمل برضه كمان مشاكل بالرئه. بالنسبه للكحول اخاف منها عشان الموضوع اللي هو اللي هو اسبيريشن. طيب اوكيوبيشن والاكسبوجر، شو بتشتغل انت، وين بتشتغل، اوكي، وشو الاشياء بتتعرض لها وانت بتشتغل، تمام. ممكن يكون في اللي بيشتغل بالبنزينات، في عنده البنزويك اكسبوجر، ممكن يزيد عرضته للسرطان. اوكي. برضو كمان بتذكر جانا سؤال انه كان بيكر، البيكر هو بكل عشان هو خباز فبيتعرض للطحين، فالطحين هذا غالبا بيعمل له أزمة وما إلى ذلك. أوكي. برضو كمان الكيميكال فيومز والدست وما إلى ذلك. طيب living situation home environment، وين ساكن، وهل بيتك مهوى بشكل كويس، هل في عفن أو في رطوبة وما إلى ذلك. هل برضو كمان في عندك أنت بيتس داخل البيت، هل في عندك قطط، كلاب وما الى ذلك. طيب الدايت والفيزيكال اكتيفيشن، ممكن يكون في عندنا شيء اسمه اكسرسايز انديوست برونكوسباسم ايفالويشن. واحد عفوا هو اكسرسايز انديوست برونكوسباسم، واحد بركض، واحد خلينا نقول رياضي، كل ما يعمل رياضه بصير في عنده ايش، بصير في عنده تضيق بالبرونكيولز، او خلينا نقول اير ويز، فبنقول له اللي هو اكسرسايز انديوست برونكوسبازم. تمام. ترافل هيستوري، نساله هل انت سافرت مده طويله، مشان احنا ممكن يكون في عندنا سسبيشس للبي اي او الدي في تي، لانه احنا قلنا ستيسس مده طويله هذا بيعمل اللي هو ثرومبس فورميشن، فالثرومبس حيعمل سلجش، حتروح تعمل بالمونري امبوليزم. طيب functional status والادلز impact of breathlessness on daily activity MRC ديزني سكيل. هذا بكل بساطة في عندنا اللي هو الام ار سي، انه من 0 ل4 اتوقع، او من 1 ل5 صدق الناسي، بس بشكل عام انه والله 1 بيكون نورمال، 5 بقول لك انا مش قادر اعمل اي شيء، وحتى وانا قاعد بتلاقي اللي هو نفسي منقطع. تمام. تمام. طيب هسه احنا طبعا خلينا نكون عارفين شغله، انه ممكن الريفيو سيستم تكون فوق وممكن تكون تحت، بس بناء على الاشي اللي انت بتفضله. انه مثلا انا اعمل ديتيلد هيستوري بالسيستمات اللي فوق وتحت وما الى ذلك. طيب احنا طبعا اخذنا فوق اللي هو الكارديوفاسكولار، اخذنا الار اس، اخذنا الارجنك، واخذنا سالنا برضه كمان عن الانفكشن. طيب بشكل عام الجنرال اللي هو الفيفر، ويت لوس، الويت جين، فاتيج، نايت سويت، هذول مشان طبعا فينا الشيء اسمه بي سيمبتوم اللي هو الفيفر، الويت لوس، والنايت سويت. هذول اذا كانوا بوزيتيف فغالبا احنا نتعامل مع انسان معاه سرطان غالبا. طيب نسال برضه كمان عن الكارديو فاسكولار، سال عنه فوق: تشست بين، بالبيتيشن، ديزني، اورثوبنيا، ليج سويلنج. والاورثوبنيا قلنا انه بكل بساطه بيكون ما بيعرف ينام على مخده واحده، فانه بينام على اكثر من مخده، فاحنا بنحسب السيفيريتي تبع الاورثوبنيا بناء على اللي هو how much pillows do you use when you sleep، يعني انه هو كم على بينام على كم المخده.
طيب بالنسبه للديزني نفس العمليه والبالبيتيشن، بس اساله انه في عندك خلينا نقول خفقان وما الى ذلك، برضه كمان في عندك وجع بالصدر وهالقصص. طيب ريسبيراتوري اللي هو كف سبيوتم هوبتسس ويزنج شارجز اوف بريث كلنا سالناها فوق. جاسترو انتستينال ممكن يكون في عنده اسبيريشن ونسال عن الهارت بيرن جيرد، او نوزيا فوميتنج ابدومينال بين ديسفيجيا بتروح للاسبيريشن، فانا بنسال موضوع الجاسترو انتستينال بشكل عام. طيب الجينيتوريا ديسيوريا فريكونسي هيماتوريا منسترول هيستوري عندك سكشوال هيستوري، مش ضروري دائما اسال عنها، انما بدي اسال عن الشغلات اللي ممكن تكون او تفيدني للصدر. مثلا هم قلنا الاربعه اللي هو الساين والسيمتوم للالرجيك رياكشن، الساين والسيمتوم للفيفر، عفوا للانفكشن، الساين والسيمتوم للكارديوفاسكولار واللي هو الكونجستيف هارت فيلير، والساين والسيمتوم او اسال بالار اس والسي في اس. تمام. مش دائما هذول بيفيدوني مثل جاسترو انتستين، ممكن جاسترو انتستين اوكي. جينيتوريا مش ممكن ما تفيدنيش، ممكن اقول لك دكتور ليش نزلت التبسي بشكل عام، هي تشيك اب كامل لكل الجسم بس مش دائما بتفيدني، انما بيفيدني بس السيستم او المنطقه اللي بشتغل فيها. مثلا الصدر بيهمني 4 شغلات للبرونكوسبازم، هم او خلينا نقول الويزنج، مشاكل بالقلب، مشاكل بالرئه، ممكن يكون في عنده مشاكل بالحساسيه، ممكن برضه يكون في عنده مشاكل بالانفكشن. تمام. هاي ممكن سكن، عنده سكن ممكن تفيدني بموضوع اللي هو السكن راش الالرجي. تمام. بس مش كثير هذول بيفيدني، يعني خلينا نقول نلتزم ب جنرال كارديوفاسكولار ريسبيراتوري، ممكن جاستروانتستينال، اسال السكن عشان موضوع الالرجيك رياكشن بالاضافه للفيفر والالرجي بشكل عام. طيب خلصنا كامل اللي هو الريفيو اوف سيستم. اوكي طبعا هاي بشكل عام، بس انه احنا بناخذ ريفيو اوف سيستم بناء على الاشي اللي احنا مفكرين فيه. تمام. مثلا بالويزنج احنا نهتم بالجنرال كارديوفاسكولار ريسبيراتوري، ممكن اسال السكن عشان موضوع السكن راش، مشان موضوع الحساسيه، ممكن برضه كمان اسال عن موضوع الانفكشن. طيب ideas concern expectation، هذول انت بتسال المريض والله شوف عندك افكار، انت شو حاس، يعني انت شو مفكر ممكن يكون معك. تمام. ممكن هذا البيشنت يقول لك patient believe it is an asthmatic attack severe allergic reaction or lung infection. نكون عارفين شغله بالاردن ما نسال هذول، احنا مش مهتم، مش ما بنسالهاش، يعني خلاص احنا نعتمد على الشيء اللي احنا نعرفه دائما، هم زي الاستضافات. اوكي خلصنا الايدياز تبع البيشنت، ممكن نقول نساله انت من شو خايف. تمام. بقول لك ممكن انا خايف من اللي هو ان اختنق. تمام. خايف من انه مثلا يعني يصير له دخول. تمام. ممكن برضه كمان يكون خايف يكون في عنده serious condition like cancer. طيب بتسأله شو متوقع، اللي هو بقول لك immediate relief of breathing difficulty, update medications, actions plan و clear diagnosis. هو هيك بكون متوقع يعني انه هيك يصير معه، انه حنحل الحالة على السريع ونغير لك الميديكيشن، لأنه ممكن يكون أزمتك بيشنت مش ماشي بشكل عام على أو خلينا نقول ماشي، لكن ماشي على اللي هو دواء الأزمة، لكن صار في عنده اللي هو exacerbation، فلازم إحنا نغير الأدوية بناء على ذلك. طيب وصلنا هنا أهم شيء اللي هو السمري، هاي حتنطلب منكم كثير. مثلا خلينا نقول هو بشكل عام شو بكون السمري، انه هو مثلا خلينا نقول اللي هو 48 years old male with history of asthma, okay, present with acute expiratory wheezing associated with dyspnea, cough triggers, denies او report fever, chest pain or orthopnea. هذا بشكل عام هذا سمري للحالة. انت بتجي تقول للدكتور والله انا اجاني patient عمره 48 سنة، طبعا هو ميل، هو اللي هو 48 years old male patient with history of asthma present with acute expiratory wheezing associated with dyspnea, denies fever. ممكن يقول لك الدكتور انت شو متوقع، بقول له مثلا ازمتك او asthma exacerbation. طيب problem list للموضوع expiratory wheezing and respiratory distress known، ممكن يكون asthma, COPD أو heart disease, allergens أو environmental exposure smoking history. هذول كلياتهم تكتب هنا الدكتور إنه والله هذول في عنده هذول الأشياء problems، إن هم في عنده أول شيء البروبلم تبعه إنه هو expiratory wheezing، وهو known of asthma، وعنده حساسيات. طيب differential diagnosis، الدكتور حيقول لك شو في عندك differentials، فأنت بتسأله والله بتحكي له والله bronchitic asthma بناء على إنه reversible airway obstruction triggers the renal variation و history of atopy.
طب اذا اجتمع هذول انا بدي احلف يمين انه مثلا برونكيال ازمه. طيب شو بيد اكزربيشن؟ ليش فكرنا فيها؟ والله هو اولد ايج، هو heavy smoking history, chronic cough with sputum present with non-reversible airway limitation. واذا انطينا برونكودايلوتر غالبا ما حيستفاد عليها. طيب acute bronchitis او viral respiratory infection acute onset، اجاك باكيوت onset، اجاك بكف، low grade fever wheezing secondary to airway inflammation. طيب acute left ventricular failure هو الكارديك asthma wheezing secondary to pulmonary congestion history of cardiac dyspnea orthopnea PND bilateral leg edema crackles on auscultation. فاحنا بناء على الفايندنجز اللي احنا اخذناها من الهيستوري احنا بيصير في عندنا ليست بالليست بالديفرنشال دايجنوسيس والبوزيتيف والنيجاتيف يا بتدعم الديفرنشال انا بدي انطيه يا بتنفي. تمام. نعتذر على الإطالة، أتمنى يكون الموضوع مفيد وأتمنى أن نكون قمنا بالواجب. نعتذر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.